بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاكوزين ريتاج. معكم ام سلسبيل. الوصفه تاع اليوم ان شاء الله هي حلوه جافه واللي هي الكروكي. نبداو على بركه الله في المقادير. انا اليوم هنا ضاعفت الكميه، دوك نوري لكم يعني الكميه اللي ضاعفتها واللي تنقص. انا موالفه نقص برك اليوم، يعني ضاعفتها. عندي 6 حبات بيض، عندي 2 كيسان تاع السكر ماشي معمرين، نحو منهم 2 صباعتين هكذايا. عندي تاني 2 كيسان تاع الزيت تاني ماشي هكذا، نحو نوصلوا للحد هذا ونعمروا. عندي 6 مغارف مايزينا وزوج خماره والكاكاو كي نقسم العجينه. عندي هنا بيغ دو كاكاو اللي هي راهي متواجده في المحلات اللي يبيعوا الحلويات، تعوض الرائحه تاع الزيت. يعني الحلوه اللي نديروها بالزيت نديرو هاد ليكستري راهو ما شاء الله. وهنا الفرينه حسب الحاجه. درك نفهمكم في حاجه. انا موالفه نخدم ب3 حبات بيض بكاس سكر وكاس زيت ووحده خماره 3 مايزينا والفرينه والكاكاو والبيض. نبداو على بركه الله ونبداو نشوفوا طريقه التحضير. هاوليك الكاس، يعني هاني نوري لكم. ها ما نعمروهش حتى للفوق، هذا الكاس الاول ونزيدوا الكاس الثاني. وهاوليك الكاس الثاني هاوليك. ونديرو هذا البيغ اللي قلت لكم عليه، يعني متواجد عطر تاع الزبده بالفاني هكذا. اللي ما يعني ديري كميه مليحه باش ينحي لنا كامل هذيك الريحه تاع الزيت، يعني نعوضوها على الزبده. ونخدموا مليح بسم الله، ونخدموا مليح البيض مع السكر باش نزيدو الزيت. يعني الريحه تاع هاد الزبده بالفاني ولا راهي ما شاء الله. يعني شروه وجربوه راهي هايله، سيرتو كي تكون حلويات بالزيت. نخدموا دوك السكر مليح باش نزيدوا له الزيت. هاي ليك اختي حتى يعني يندمج السكر ومع يعني ما تكلفيش روحك بالباتور، ولا هاني انا غير بالفوي، ولا ما قدرتيش ولا ديري شويه بالباتور نورمال. نزيدو هنا الزيت. انا عمدت هنا قدامكم نوري انه انا موافقت لك نستعمل كيله صغيره، اليوم استعملت كيله كبيره. هاي ليك. وهاد الكيله تخرج لك ما شاء الله. يعني شوفي الزيت وين هاني نديره، يعني ما تعمريش كامل الكاس. فوالا. وتزيدي خلطي غير شويه هكذا بس ما الزيت يدخل وتحسي البيض كشغل بدا يتقال. هنا دوكا نمروا المايزينا نديروها. قلنا 6 مغارف، وكي تكون في 3 حبات بيض ديري 3. المايزينا ضروري في هاد الكروكي، يعني هي اللي تخليه عنده هذيك الطراوه. ندخلوا المايزينا غير بشويه ومن بعد نجوزوا للفارينه مع الخماره ونقسموا العجينه على 2. وحده نديروا لها الكاكاو، وحده نخلوها فاني. هنا راني بديت درت الفارينه، نديرو ديريكت مع الاول الخماره. هاي ونبداو ندخلو في الفارينه. هي كي تولي طريه نقسموها، ماشي طريه طريه، خاصك شويه جاريه نقسموها باش نديرو الكاكا، والاخرى نكملو نديروها بيضه. فوالا بسم الله. هاي ليك. ندخلو الفارينه مليح. الفارينه ما نقدرش نقول لك شحال حتى تشوفي العجينه طريه، يعني ما تيبسيهاش. الا لبستيها راه الكروكي تاعنا حيتشق وما يجيناش الشباب. يعني ولا غير هاد الكروكي ساهل وتمتم توجديه مع قهوه حليب. زيدو نكملو الفارينه.
ومن بعد تشوفوني كيف ندخل تاع الكاكاو. هنا دوك انا نزيد شويه نغرب الفارينه مازال تخصني. فوالا هاي ليك اختي، يعني شوفي كيف قسمتها كي تكون جاريه شويه. هذه تاع الكاكاو وهذه الفاني دوك راني مازلت نزيد لها في الفارينه دوك حتى نجمعها وتولي لي طريه، نحبس ومن بعد نزيد ندور لهذيك تاع الكاكاو. نكمل نجمع. هنا راني كملت العجينه البيضاء، هاي ليك نوريلكم برك كيفاش يعني الطراوه ديالها. شوفوا يعني ما متلصق، ما تخافوهاش ماشي تلصق يعني تروحوا ديروها تلصق، مي هاي ليك طريه. نجوزو العجينه مارون. انا اخترت هنا الكاكاو مارون، منحبش انا هذاك النواغ. ديري تقريب 2 مغارف ولا حتى ل3 باش تجيك لا كولور شابه. فوالا هكا. ونشوف الا ماشي ما خرجتليش مارون نزيد نورمال. بسم الله. فوالا هكذا. ولا خصها شويه فارينه زيدي دخلي مع الكاكاو. انا نحب ندير هكذا الكاكاو كي تكون شويه العجينه مطلوقه، علاه باش يدخل لي مليح. باسكو كون نخليها شويه هكا محكومه كيما تاع البيضه يبقى ليك شغل مشتي، ما نحبش انا هكذاك. هنايا راني زدت لها شويه فارينه، هي مخصوصه خاطش هي مطلوقه. وزدت لها شويه كاكاو حتى نتحصل على عجينه طريه كيما تاع الفاني. هاي ليك راني طميت العجينه المارون، ها هي يعني طريه. هاي ليك. ودوكا نجوزو نوريلكم كيفاش نحلوها. برك رانا مسخنين الفوق على درجه 180. نبدا على بركه الله. هنا بالنسبه حبيت نوريلكم عندنا العجينه البيضه شويه كبيره على تاع الشوكو. خاطش هذه ما نسحقوهاش بزاف، نسحقوها جوست باش نروليو بها. نقسموا العجينه هنا على 2، نفتحوا البيضه ونقسموا تاني المارون على 2 ونفتحوها ومن بعد نشوفوا كيفاش نروليو ان شاء الله. نرشوا البلان دو طرافاي تاعنا، يعني لازم نرشوه بالفارينه باش تساعدنا. ندير شويه هادو باش ما يجينونيش. ونبدا بسم الله. هاي ليك العجينه، هاي طريه يعني ما تخافيهاش. هكذا فتحيها بهذا الحجم. نزيدو نرشو شويه برك هنا باش جوست نرفدوها باش نفتحو المارون. يعني ما تخافيهاش خاطر كي عاد طريه. نفتحها هنا احسن المارون ومن بعد نحطها فوقها. نرشو برك بالفارينه باسكو كي عاد شويه طريه. هاي ليك المارون رفدتها نورمال ونحطوها فوق البيضه ونسقموها. يعني سي شغل جانسيها شويه معاها شويه ماشي بزاف هكذا. هكذا ونحكمو نروليوها.
هكذا. نجيبوها لهنا نرشو بالبلون دو طرافاي تاعنا توجور، ونجيبوها هنا. واش نديرو؟ نحكمو هكذا غير شويه ماشي بزاف، ونديرو هكذا نضغطو عليه. لا عندكم هذه الاداه راهي تساعدكم مليحه. هكذا يعني تبعوا معايا هاد نوريكم هذا ومن بعد هذا نكملوه من بعد. ناكد لك برك اختي على هاد على هادو لي كوا، هادو لازم تغلقيهم هكذا كيما راني انا ندير. من بعد واش نديرو؟ طلعي شويه هكذا، طلعي، بعد حكمي الحلال ديالك ودي وجيبي، دي وجيبي هكذا. من بعد زيدي شويه هكذا، عرضيه باش تخرج لنا حبه الكروكي شابه هكذا. ومن بعد نسقموه بيدينا هكذا هكذا. انا وشويه هنا يبان لي شويه خشين، نزيد نحبطو شويه بالرولو ماشي بزاف. نعرفوا الكروكي يجي شويه خشين، شتو تاع الزنقه كيفاش يجي. وما كاش حاجه خير كي تخدميها في دارك وتعرفي باش خدمتيها نتي هكذا. دوك نحطوه في البلا ونجيب ندهنو قدامكم ونوريكم كيفاش نديكوريه. هاوليك انا حطيته هنا في البلا، حطوه وراح ندهنو بالبيض. وراح ندير له هاد قلت لكم العطر تاع الزبده بالفاني، يعني نحي لنا هذاك الريحه تاع البيض وندهنو. نخلط قبل، يعني ما كلاه تضربي البيض بزاف باش ما يتخلطش بزاف، غير هكذا جوست هكذا وندهنو. اما التزيين يعني نورمال، انت واش حبيتي. انا ندير له هكذا، ندير له هكذا ومن بعد نزيد نعاود ندير له هكذا هكذا. بلاكي برك تقطعيه بالفرشيطه هكذا وندخلوه الفرن. قلت لكم على درجه 180 حتى يطيب ويحمر، ونتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم. هاوليك حباباتي الكروكي تاعنا راهو مجد والله غير واش نقول لكم ما شاء الله. راكم تشوفوا هنا كيفاش خرج لنا ديكغادي شوكو فاني، يعني والله غير تجربوه وما تندموش. ولا عجبتكم الوصفه تاع نهار اليوم جام وابوني للقناه. برك حبيت نقسم معكم حبيبه قدامكم باش تشوفوها. هايليك يعني ما شاء الله. وانا مازال لي سخون، يعني نتوما خلوه شويه يبرد وقطعوه. وان شاء الله لا جربتوها بالصحه والهنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.